السلام عليكم، ازيكم يا شباب؟ يا رب جميعا تكونوا بخير. النهارده ان شاء الله هنحل سيكشن 2 في يونت 1. الاسئله اللي عليها الاسئله الموجوده في كتاب لايم حوالي 35 سؤال. هنبدا نحلهم ان شاء الله ونفسرهم. نبدا على طول باول سؤال. بيقول لك according to the IMA statement of ethical professional practice a member has a responsibility to recognize professional limitation under which standard of ethical conduct would this responsibility be included. بيقول لك ان انت تعترف ان كل قاعده محاسبيه او كل قاعده او معيار ليه ليميتيشن، ليه قصور. ده من ضمن معايير ايه من الكود اوف ايثكس او الاي ام اي ستيتمنت اوف ايثيكال بروفيشنال. طبعا هي كريديبيليتي كنا شرحناها في الشرح، ولكن نفسرها ونقول ان الليميتيشن لكل قاعده محاسبيه ليها ليميتيشن. يعني مثلا بنقول مثلا في طرق تقييم المخازن في فايفو وفي لايفو. الفايفو ليه قصور، في ليه مشاكل، والفايفو واللايفو ليه مشاكل. كمان في القوائم الماليه نفسها البالانس شيت ما بيعرضش كل حاجه، في بعض القصور فيه. الانكم ستيتمنت برضه في بعض القصور، وده طبعا للي اخذ بارت 1 هيعرفها. فان انت تعترف ان في قصور ده من ضمن الكريديبيليتي اللي هي المصداقيه بتاعتك. طيب السؤال اللي بعده بيقول لك if an IMA member has a problem in identifying an ethical behavior or resolving an ethical conflict, the first action he should normally take is to. طيب بيقول لك لو احد اعضاء الاي ام اي واجه مشكله اخلاقيه وعايز يحلها، ايه اول خطوه لازم ياخدها؟ طيب ترتيب الخطوات ده كانت في اخر السكشن. ان انت بتروح للبوليسي بتاعت الشركه، كتيب الشركه، وتشوف الحل بتاع المشكله الاخلاقيه دي اتصرف معاه ازاي، او ايه النهج اللي المفروض اتبعه. طيب البوليسي والسياسه بتاعت الشركه دي ما حلتلكش المشكله الاخلاقيه دي، بتروح بعدها لمديرك المباشر السوبرفايزر بتاعك، بتروح له تعرض عليه المشكله وتقول له حلها انت او قول لي حلها ازاي. طيب المدير بتاعك متورط في المشكله دي، فبتروح للنكست ليفل المدير اللي فوقه وبتعرض له المشكله دي. طيب المدير اللي فوقه ما حلش المشكله، فلو في مشكله، لو المشكله دي هتسبب لك ضرر قانوني ليجل، فبتروح للمحامي بتاعك او بتروح لشركه محاماه تشوف لك المشكله دي. لو ما كانش وما اتحلتش وانت شايف ان الخطأ كبير فبتستقيل. طيب اول خطوه معانا هنا ايه؟ ان انت بتروح تراجع البوليسي بتاعه الشركه. طيب هل هنا في الاختيارات موجود البوليسي؟ جاب اي موضوع عن البوليسي؟ لا ما جابش. يبقى تاني خطوه ان انت بتروح تشوف المدير بتاعك السوبرفايزر وتعرض عليه المشكله او السوبرفايزر. فاول خطوه، اول اختيار هنا بيقول لك ايه؟ consult the board of director. البورد اوف دايركتور اللي هو النكست ليفل بعد السوبرفايزر. لا انت مش بتروح له الاول، انت بتروح للسوبرفايزر بتاعك الاول. طيب هنا ان انت بتناقش المشكله مع السوبرفايزر بتاعك. طيب يبقى ده الاجابه. طيب ثالث حاجه بيقول لك انت بتروح للمحامي بتاعك. لا ده مش في اول الخطوات. طيب بتستقيل؟ لا طبعا مش من اول الخطوات. فالاجابه هتكون دي. ثالث سؤال بيقول لك under the express terms of the IMA statement of ethical professional practice an IMA member may not. بيقول لك في التطبيق المهني لأخلاقيات العمل ايه اللي مش مسموح بيه؟ هل مش مسموح ان انت تعلن؟ لا عادي، يعني تعلن عن الشركه ما فيهاش اي حاجه. طيب هل مش مسموح ان انت تتجاوز تطبيق زميلك او تحاول تساعده او ما الى ذلك؟ لا مفيش اي مشكله. طيب النقطه الثالثه، هل ممنوع ان انت تعطي اي بيانات سريه لاي حد بره الشركه؟ طبعا ممنوع. يبقى الاجابه هتبقى رقم سي. طيب الرقم دي بيقول لك هل ممنوع ان انت تشتغل في شركه ثانيه؟ لا طبعا مش ممنوع. بالتوازي مع الشركه دي لا مش ممنوع خالص. فبالتالي رقم سي هو ان انت ممنوع ان انت تعطي اي بيانات سريه للغير، الا طبعا لو البيانات دي كانت authorized مسموح بيها، او ان انت مصرح ان انت تعلنها، او legally required اللي هو انت لازم بالقانون ان انت تعلن. السؤال اللي بعده طيب بيقول لك the controller is responsible for directing the budgeting process. الكنترولر في واحد في الشركه مسؤول عن جزء او هيئه تحكم اسمه كنترولر، مسؤول طبعا عن اعداد الموازنات والاشراف عليها والمراجعه، بيعدلها ويوافق عليها لجميع الاقسام. يعني كل قسم بيديله الميزانيه بتاعته وهو بيراجع عليها ويعدلها لو في اخطاء او يخفضها، وبعدين يوافق ويصرح بيها.
طيب بيقول لك in this rule the controller has significant influence with executive management as individual department budgets are modified and approved. بيعدلها وبعدين بيوافق عليها. For the current year, the controller was instrumental in the approval of particular line manager's budget without taking off appreciation. يعني هو وافق في أحد الأقسام، وافق على الميزانية بتاعته من غير ما حتى يعدلها ولا يشوفها. طيب. لا احنا هنا نطينا without modification، ان هو هنا ما عدلهاش. Even though significant reduction were made to the budget submitted by other line manager، مع ان هو قلل الميزانية للأقسام الأخرى. As a token of appreciation, the line manager in questions has given the controller a gift certificate for a popular local restaurant. الناس لما جت شافت الموضوع ده لقت ان الراجل بتاع القسم ده عرض على الكنترولر ده ان هو يعزمه في احد المطاعم الشهيره واداله هديه. ده طبعا بيعارض اي من معايير او مبادئ الاي ام اي اللي حاططها. ده طبعا بيعارض معيار الانتجريتي، النزاهه. النزاهه ان انت ما تقبلش اي هديه ممكن تاثر على قرارك، لان هو اداله هديه وعزمه في مطعم عشان يهديه وعشان يوافق على الميزانيه بتاعته من غير ما يعدل فيها. فبالتالي هنا بيعارض معيار النزاهه، الانتجريتي. السؤال اللي بعده بيقول لك if an IMA member discover unethical conduct in his or her organization and fails to act, he will be in violation of which of the IMA ethical standard. بيقول لك ان في شخص موظف اكتشف ان في تصرف غير اخلاقي وفشل انه يعمل اي حاجه، فهو كده مخالف لاي معيار او مخالف لاي مبدأ. طبعا هو مخالف لجميع المبادئ اللي حطتها الاي ام اي، سواء الانتجريتي سواء الكريديبيليتي سواء الكومبيتنس. هو يعني مخالف لمبادئ كتيره جدا. فلما هو ما يتكلمش ده معناه ان هو بيخالف مبدأ refrain from engaging in any conduct that would produce in carrying out duty. ان انت بتعمل شغلك بمهنيه واحترام وبكفاءه. طبعا هو بيخالف الموضوع ده لانه ما بلغش. communicate information fairly and objectively. انت طبعا ما وصلتش المعلومات دي بعدالة او بموضوعية للمسؤولين، فبالتالي انت هنا خالفت هذا المعيار. disclose all relevant information that could reasonably be expected in influence and intended user understanding of reporting analysis or recommendation. انت كده خالفت مبدأ ان انت ما بتوصلش كل المعلومات المتعلقة بالشغل بتاعك ومفيش مصداقية، مفيش credibility. فبالتالي all of the above are correct. الإجابة رقم دي. سؤال رقم 22 بيقول لك a new management account is concerned about complying with the ethical standard of competence in the IMA statement of ethical professional practice. Which one of the following is not required under the standard of competence؟ بيقول لك ان في معيار اسمه الكومبيتنس، وقلنا ان المعيار ده هو معيار الكفاءه، وان انت لازم تطور من نفسك في المجال اللي انت شغال فيه، ولكن مش لازم ان انت تكون خبير جدا في علوم كتيره جدا من علوم المحاسبه، لان المحاسبه كذا قسم: محاسبه التكاليف، محاسبه الضرائب، محاسبه ماليه. مش شرط انت تكون خبير في المحاسبه الماليه، مش شرط انت تكون خبير في محاسبه الضرائب، مش شرط انت تكون خبير في المراجعه، مش في all area of account، ولكن ممكن ان انت تكون خبير في حاجه واحده بس وتتعمق فيها وتتدرب عليها وتنمي مهاراتك فيها. فاي من هذه الخيارات ما يتفقش مع معيار الكومبيتنس ان انت تحاول ان انت تزود خبرتك في كل مجالات المحاسبه، لان ده ما ينفعش. ده ما ينفعش. عمرك ما شفت دكتور مثلا شاطر في البطنه وشاطر في الجراحه وشاطر في الاسنان، ما فيش الكلام ده كله. فبالتالي هو مجال واحد وانت بتزود خبرتك فيه. السؤال رقم 23: In accordance with the IMA statement of ethical professional practice, a member who fails to perform professional duties in accordance with relevant standard in any acting contrary to which one of the following standard. بيقول لك وفقا لكتاب ال IMA في المعايير الأخلاقية، العضو اللي بيفشل في تنفيذ واجباته المهنية بيخالف أي من هذه المعايير. طبعا أنا لما أخالف ان انا لما ما نفذتش واجباتي المهنيه بطريقه صحيحه، او ان انا ان انا افشل في تنفيذها، فده بيخالف مبدا الكومبيتنس. انا ما عنديش كفاءه ان انا اعمل المهنه دي، ما عنديش كفاءه ان انا ادي الواجب ده، لان انا ما نفذتوش، فده بيخالف مبدا الكومبيتنس اللي هي الكفاءه.
السؤال اللي بعده بيقول لك when is IMA member permitted to communicate confidential information to individual or authorized outside the firm. بيقول لك في أي موقف يحق للمحاسب الإداري إنه يصرح بمعلومات من داخل الشركة لأطراف خارجية. إحنا عندنا موقفين فقط أنت مصرح إن أنت تخرج معلومات من جوه الشركة اللي بره. إن أنت يكون مصرح ليك بالإفصاح عن المعلومات دي. تاني حاجة إن القانون بيفرض عليك ده. القانون إن أنت اكتشفت شيء مخالف فلازم تبلغه للقانون. طيب هنا الاختيارات an ethical conflict is this exist and the board has refused to act ولا such communication is legally required. طبعا الاجابه هتكون دي ان انت لما يكون ان انت مأمور من جهه القانون ان انت لو شفت شيء مخالف لازم تصرح فيه، فده السبب الوحيد او من ضمن السببين ان انت تصرح بمعلومات من داخل الشركه لبره. السؤال اللي بعده بيقول لك the IMA statement of ethical professional practice require an IMA member to follow the established policies of the organization when faced with an ethical conflict. If these policies don't resolve the conflict, the member should. بيقول لك لو لو هنا في معيار الستمنت، لو في كتاب الاي ام اي ستمنت اوف ايثيكال بروفيشنال براكتس بيطلب من الاي ام اي ممبر او عضو الاي ام اي ان هو يتبع البوليسيز بتاعه الشركه لما تقابله مشكله اخلاقيه او لما تقابله تعارض في المصالح. If these policies don't resolve the conflict، لو هذه البوليسيز او السياسات ما حلتش المشكله دي او ما حلتش تعارض المصالح ده، فالخطوه الثانيه ان هو يتجه للسوبرفايزر. فهنا اختيار رقم دي بيقول لك ايه contact the next higher managerial level if initial presentation to the immediate superior don't resolve the conflict. يعني انت رحت للسوبرفايزر وما حلش المشكله دي، فالاتجاه ان انت تروح للنكست ليفل مانجيريال عشان تعرض له المشكله دي. يبقى الاول حاجه ان انت تشوف البوليسيز بتاعت الشركه، سياسات الشركه. ثاني حاجه ان انت تروح للسوبريور بتاعك او السوبرفايزر. ثالث نقطه ان انت تروح للنكست ليفل مانجيريال. السؤال اللي بعده بيقول لك employee A observe that employee B is improbably altering department record to meet month and goals. These records are for internal use only and don't impact the company's financial record. Employee A notified her supervisor of the impropriety and the supervisor advised employee A that she instructed employee B to alter the records and an adjustment would be made the subsequent month to correct the record. employee A should. بيقول لك ان في موظف A شاف موظف B بيركورد البيانات بطريقه خاطئه، فالموظف A بلغ المشرف بتاعه على هذا الخطأ، ولكن المشرف بلغ الموظف A ان سبب تصرف الموظف B كان بسبب كذا كذا كذا. فكان الاولى للموظف A انه يعمل ايه الاول؟ انه ما يروحش للمشرف على طول، ان هو يتبع البروسيجر او البوليسيز بتاعه الشركه عشان يحل الكونفليكت دي او يحل المشكله دي. فبالتالي الاجابه هتكون رقم بي، وان هو كان الاولى بيه ان هو يحل المشكله دي عن طريق البوليسيز او البروسيجر، ولازم يبص عليها قبل ما يروح للسوبرفايزر بتاعه. السؤال اللي بعده بيقول لك which ethical standard is most clearly violated if an IMA member knows of information that could mislead users but doesn't report the deficiency. بيقول لك هنا ان اي من هذه المعايير تخالف منهج الاي ام اي، ان انت تعرف المعلومات وتبلغها بطريقه خاطئه مما يؤدي الى ان انت اليوزرز بتوع الشركه اللي هم مستخدمين او الزباين بتوع الشركه مثلا او الانترنال يوزر سواء اكسترنال او انترنال بيمسليد، يعني بيوصلوا للمعلومات بطريقه خاطئه او بتوصل لهم المعلومات بشكل خاطئ. ده طبعا بيخالف مبدا المصداقيه، انت لازم يكون عندك مصداقيه ان انت توصل للانترنال والاكسترنال يوزرز المعلومات بشكل صحيح، فتبقى credibility. السؤال اللي بعده رقم 28 بيقول لك The IMA statement of ethical professional practice include an integrity standard. It requires an IMA member to. طيب من نهج الانتجريتي او النزاهه ان انت تمنع اي conflict of interest.
من نهج النزاهة ان انت ما تتبعش اي تصرف ممكن يعرضك لتعارض في المصالح. ده مبدأ النزاهة وده مبدأ الانتجريتي. فلما يقول لك conflict of interest هي ما ذكرتش غير في الانتجريتي، فبالتالي اول ما هتشوفها هتختارها ان انت تمنع اي conflict of interest او تمنع اي تعارض في المصالح. السؤال اللي بعده بيقول لك the IMA statement of ethical professional practice include a competence standard it require an IMA member to. بيقول لك مبدأ الكومبيتنس بيحث الاي ام اي ممبر ان هو يشتغل على ايه؟ طبعا ان هو يزود مهاراته ويثقلها ويزود خبرته في المجال اللي هو شغال فيه. فالاجابه هتبقى رقم دي. كومبيتنس اللي هو معيار الكفاءه. طيب السؤال رقم 30 بيقول لك an IMA member has discovered that her company is violating environmental regulation if the entity has no established policy for resolving ethics issue and her immediate superior is involved, the appropriate action is to. بيقول لك هنا ان هو واحد اكتشف ان في تصرف غير اخلاقي وانه مخالف للريجوليشن بتاعه الشركه، وراح بلغ الموظف بتاع المدير بتاعه اللي هو السوبرفايزر، لكن الموظف ده اكتشف ان السوبرفايزر متورط في المشكله دي وان هو احد اسبابها. فالتصرف الصحيح ان هو يعمله ان هو يروح للنكست هاي مانجيريال ليفل ويبلغ عن المشكله دي، يروح بقى للمدير اللي فوق السوبرفايزر ويبلغ عن المشكله دي. فالاجابه هتكون رقم سي present the matter to the next higher managerial level. السؤال اللي بعده بيقول لك IMA members are obligated to maintain the highest standard of ethical conduct. Accordingly, the IMA statement of ethical professional practice explicitly requires the IMA member. طيب بيقول لك هنا ان من نهج الاي ام اي ان الاعضاء يحافظوا على سياسات الايثيكال ستاندرد، ان انت تحافظ على السياسات الاخلاقيه بتاعه الشركه. ومن هذه السياسات ان انت not condone violation by other، ان انت لا تتغاضى عن اخطاء الاخرين. يعني اكتشفت اي خطا ممكن يضر بالشركه لازم تبلغ عنه، لازم تشوف الاول البوليسيز بتاعت الشركه هتتصرف مع الخطا ده ازاي. لازم تشوف الاول السوبرفايزر بتاعك، بعدها تروح للنكست ليفل اوف مانجيريال، بعدها لو الخطا ده ممكن يسبب لك مشكله قانونيه بتروح للمحامي بتاعك. السؤال اللي بعده بيقول لك integrity is an ethical requirement for all IMA members. One aspect of integrity required. طبعا الناس اللي مذاكره الكلام ده وعارفه وشافت فيديو الشرح بالنسبه لها الموضوع ده هيكون بسيط. الانتجريتي من اهم الامثله فيها conflict of interest، بمجرد ما تشوفها بتختارها ان انت تتجنب اي conflict of interest او معيار او اي تعارض مصالح في النقطه دي. ده معيار من معايير النزاهه او من اهم نقط النزاهه. رقم 33 بيقول لك a financial manager who is IMA member discovered an issue that could result in misleading users. misleading يبقى هنا في تصرف غير خاطئ، تصرف خطأ، تصرف مخالف للكريديبيليتي اللي هو معيار من معايير الethics of the firm's financial data. She has informed her immediate supervisor. راحت للسوبرفايزر بتاعها. She should report the circumstances to the audit committee or the board of directors only if. هي راحت للسوبرفايزر، ولكن بيقول لك هي ممكن ان هي تروح للاوديت كوميتي اللي هي لجنه المراجعه او البورد اوف دايركتور اللي هو رئيس مجلس الاداره اللي هو النكست ليفل مانجيريال، لو بيقول لك ايه بقى هنا في رقم دي the immediate supervisor the firm chief executive officer knows about the situation but refuse to correct it. يعني السوبرفايزر متورط في الموضوع ده ومش راضي يصلحه، فانت بتروح للنكست ليفل او بتروح للاوديت كوميتي وتبلغه. السؤال اللي بعده رقم 34 بيقول لك recently a company submitted to management a budget for the coming year. جميل. included in the budget were the plans for a new product. يعني من ضمن البادجت دي ان هم هينتجوا منتج جديد او ببادجت خاصه بيه. The new fan المنتج ده تقريبا مروحه will not only last longer than the competitor product but is also more quiet. يعني هو مش مختلف قوي عن المنتج بتاع المنافسين ولكن هو اكثر هدوءا. While not yet approved, the budget called the aggressive advertising to support its sales target. يعني عمل الدعاية ليها ضخمة جدا.
as the business community wasn't yet aware that the company was close to production of a new fan. A member of the management accounting staff shared the budget with a distributor. خرج معلومات من داخل الشركة عن البادجت للديستريبيوتر موزع، يبقى خرج معلومات من جوه الشركة اللي بره. ده يعارض مبدأ ايه؟ يعارض مبدأ السرية اللي هو ايه؟ اللي هو confidential. طيب يبقى الإجابة هتبقى رقم دي. The employee should refrain from disclosing confidential information. هو هنا عارض مبدأ الكونفيدنشال أو السرية، إن هو خرج معلومات عن البادجت بتاعة المنتج الجديد لبره. رقم 35 بيقول لك a new accounting clerk at a firm that had recently terminated several employees due to budgetary cutbacks accidentally viewed a supervisor weekly payback, not realizing that the payback included an annual bonus. The accounting clerk erroneously multiplied the gross pay by 26 to find annual earning. The accounting clerk was amazed that the supervisor appeared to earn more than twice the local average for employee in an accounting supervisory position. The accounting clerk discussed this situation with a friend. The accounting clerk discussed this situation with a friend. ناقش الموضوع ده مع واحد صاحبه. A recently terminated employee of the company who now worked for a local newspaper. صاحبه ده كان بيشتغل في صحيفة. يبقى هنا بيوصلك هو عايز ايه؟ بيقول لك ان في احد الشركات انهت عقود موظفين عندها. يبقى دي معلومة. المعلومة الثانية ان في محاسب من الشركة دي شاف راتب احد المشرفين كبير، ولكن هو ما يعرفش ان من ضمن المبلغ ده او من ضمن الراتب ده كان عنده مكافأة. الراجل المشرف ده كان جوه المبلغ ده مكافأة. فالمحاسب وهو بيحسب بقى الحسابات دي لان الراتب الراجل ده كبير قوي، مش داخل من ضمن المكافأة ولكن مبلغ بالمكافأة كبير، فهو مش اخد باله ان في مكافأة. طيب قام راح ضربه في 26 عشان يعرف اجمالي راتب الراجل ده السنوي، لقاه كبير جدا ومختلف عن بقيه مشرفين الشركه. قام راح بلغ صاحبه ان الراجل ده عندنا مشرف في الشركه راتبه كبير جدا، مع ان الراتب هو راتبه عادي بس كان متضاف له فلوس مكافاه. الراجل صاحبه ده بالصدفه كان منهي عقوده او مرفوض من الشركه، فبالتالي هو دلوقتي كان بيشتغل في جريده او نيوز بيبر، فراح بلغ المعلومه دي وقال ان في فساد في الشركه مع ان مفيش فساد ولا حاجه. فبالتالي هنا هو خالف مبدأ ايه؟ خالف مبدأ السرية. هو هنا خرج معلومات من الشركة لبره وسببت أضرار كبيرة للشركة، فهنا خالف مبدأ الكونفيدنشالي اللي هي السرية. رقم 36 بيقول لك a management accountant was recently tried and convicted in court for production and selling illegal drugs. راجل محاسب إداري كان بينتج ويبيع المخدرات بره الشركة، ما كانش ليه أي علاقة بالشركة. None of the activities occurred during work hours. هو ما كانش بيعمل النشاط ده جوه الشركة أو جوه ساعات العمل، هو يخلص شغله ويروح يبيع المخدرات دي. فبيقول لك and he performed duties as a management accounting without incident during the period of illegal activity. يعني هو كان بيشتغل شغله بكافة بضمير ومهنية تامة، ولكن بيشتغل في بيع المخدرات وده نشاط illegal، نشاط غير قانوني بعد ساعات العمل. The management accountant has argued that because the illegal activity was unrelated to his service as management accountant. يعني يقول لك الراجل ده يقول لك انت بتحاسبني على ايه؟ انا بشتغل الشغل ده بعد ساعات العمل وملوش اي علاقه بالشركه، واللي انت عايزه مني انا بديهولك. قال له لا، انت كده بتخالف ethical او معيار من معايير الاي ام اي، او معيار من المعايير اللي حاططها الاي ام اي الاخلاقيه، وهو معيار النزاهه الانتجريتي، ان انت تكون انسان نزيه. يعني يقول لك هنا في الشرح ايه the integrity standard states that each member must obtain from engaging in or supporting any activity that might discredit the profession. Being convicted of production and selling illegal neurotic drugs is an activity that discredits this profession. بتسيء للمهنه اللي هو بيشتغل فيها، بتسيء لسمعه الراجل وبالتالي بتسيء لسمعه الشركه اللي هو شغال فيها. فده معيار من معايير النزاهه، انت ما تقدرش ان انت تشتغل حاجه illegal وتشتغل هذه المهنه. السؤال اللي بعده بيقول لك year end bonus at each branch office
are based on branch profitability due to slow economy profitability through the third quarter as the Northeast branch is under budget. To address this issue, the accounting staff at the Northeast branches developed a list of end-year actions designed to boost earnings for the year. Which of the following is most likely to violate the IMA statement of ethical professional practice؟ الراجل لقى ان هو لما بيجي يعمل ما حققش ربح كبير فلعب في الميزانيه، لعب في البادجت. طيب لعب في البادجت بكذا خيار، هو اداها لك في كذا الاختيار وقال لك اي من الاختيارات دي مخالف لمعيار من معايير الاي ام اي او مخالف للستاندرد بتاعت الاي ام اي. طيب اول اختيار بيقول لك ايه؟ requesting the branch advertising agency to delay billing third quarter advertising until January. هنا الراجل اجل الميزانيه او اجل جزء من الاكسبنسز اللي المفروض يصرفها على الادفرتايزنج الاعلانات عشان يدخلها في مصاريف شهر تاني او يدخلها في مصاريف سنه تانيه. طبعا ده غلط جدا. طب الشرح بيقول لك طب ده ليه اخترت الاختيار ده؟ بيقول لك delaying the reporting of expenses properly recognizable in the third quarter misstates the financial statement. هذا التأخير أو هذا التأجيل لصرف الإكسبنسز دي ممكن يؤدي إلى ضرر في الفاينانشال ستيتمنت وما تكونش بالشكل الصحيح. فأنت كده أضريت بمبدأ الكريديبيليتي المصداقية، أنت كده ما عندكش مصداقية وبتخالف معايير الاي ام اي إن أنت بتغش في الميزانية أو بتغش في البادجت اللي أنت حاطه للمنتج بتاعك أو المنتج أو البادجت اللي أنت شغال فيه. سؤال رقم 38 بيقول لك a staff accountant becomes aware of an office off-balance sheet bank account where funds have been diverted with outstanding credit approved by his immediate superior. His immediate superior refused to discuss it and suggests that staff account forget about it. Like, which of the following should be the staff account next course of action؟ بيقول لك هنا ان في مشكله حصلت في الشركه، حاجه ان ايثيكال، وانت رحت للسوبرفايزر بتاعك ولكن السوبرفايزر رفض ان هو يحل المشكله دي، رفض ان هو حتى ان انت تناقشه في المشكله دي. يبقى الحل بتاعك ان انت تروح للنكست ليفل اوف مانجمنت وتعلن له المشكله دي وتقول له ان السوبرفايزر بتاعي ما رضاش ان هو يحلها. فالاجابه هتكون discuss concerned with the level of management above the immediate supervisor. بتروح للجهه الاداريه اللي اعلى من السوبرفايزر. طيب السؤال رقم 39 بيقول لك a company has December 31 year end. Which of the following options to increase net income during the last month of the company's fiscal year and would least likely result in a violation of IMA statement of ethical professional practice؟ طيب هنا الإجابة هتبقى postpone planned marketing expenditure until January. بيقول لك ايه؟ بيقول لك في 31 ديسمبر في نهايه السنه اي من هذه الخيارات بتزود النت انكم during the last month of the company fiscal year بس ما بتخالفش قوي الاي ام اي ستيتمنت اوف ايثيكال. يعني انا ممكن اقلل ممكن ازود النت انكم بتاعي بس في نفس الوقت ما بخالفش معايير الاي ام اي او بخالفها بس يعني مخالفه مقبوله. يعني يقول لك ساعات كده بيبقى في بعض الاخطاء بس تبقى مقبوله بنعديها، المراجع القانوني بتاعك بيعديها. فبيقول لك ايه؟ ان انت لما تاجل خطط الماركتنج اكسبندتشر، يعني ان انت تاجل خططك في الاكسبنسز او مصاريفك في الاعلانات بتاعتك او التسويق بتاعك انتل جونيوري عشان تزود النت انكم شويه، ده مش هيسبب مشكله كبيره جدا. السؤال اللي بعده سؤال رقم 40 بيقول لك you have examined your organization financial statement and determined that they present a number of significant items in a fundamental manner. You know that you should report this situation to management, but are concerned that reporting it might result in your employee being terminated. Failure to report this situation in a violation of which of the ethical standard؟ بيقول لك ان انت لقيت برضو مشكله غير اخلاقيه، طبعا الاسئله كلها بتعيد نفسها، ان هو بيعالج موضوع ما بشكل خاطئ وبيربورت عنه بشكل خاطئ. ف
قصدي ان هو بيعمل تقرير عنه بشكل خاطئ، فانت ما بلغتش عن الموضوع ده او سجلت الموضوع ده وعملت التقرير ده وانت عارف ان هو بشكل خاطئ، فهيدي misleading لاي حد بيقراه او اي حد عايز يعرفه او عايز يعرف الشركه شغاله ازاي في النقطه دي. فده طبعا بيخالف معيار من معايير الاي ان اي، وهو credibility وهو المصداقيه. سؤال رقم 41 بيقول لك ايه؟ بيقول لك an accountant has confirmed that a particular transaction is being recorded in a manner that doesn't reflect the nature of the transaction and believes that alternative accounting is being used to avoid recording the appropriate expense for a period. The accountant attempted to speak to the accounting manager, but the manager refused the accountant and said there was no time to discuss this issue. يبقى هو راح للمدير بتاعه، بس المدير بتاعه رفض ان هو حتى يناقش المشكله عشان مفيش وقت. فانت المفروض تتجه للنكست ليفل اوف مانجمنت. الاسئله كلها بتعيد بعضها. المفروض انت تعمل ايه؟ بتروح تتجه للنكست ليفل اوف مانجمنت، اللي هو الجهه اللي فوق السوبرفايزر ده، عشان يحاول يحل المشكله دي، لان السوبرفايزر بتاعك رفض ان هو يتناقش فيها او ان هو يحلها. سؤال رقم 42 بيقول لك an accountant has frequent business contact with customers, suppliers, and creditors in the course of performing professional duties. Which of the following circumstances would most likely threaten the accountant's adherence to the ethical principle and standard of the IMA؟ بيقول لك ان في محاسب ليه علاقات مع الكاستمرز والسبلاير والكريديتور، اي من هذه الخيارات ممنوع على المحاسب ان هو يعملها، ممنوع على المحاسب ده ان هو ينفذها. يقول لك ايه بقى؟ ان اختيار رقم ايه بيقول لك المحاسب كون ان هو اكسبت تيكت لماتش في كاس العالم من السبلاير بتاع الشركه عشان يأثر على قراره مثلا، او ان هو يشتري منه وما الى ذلك. ده طبعا بيخالف معيار من معايير النزاهه، conflict of interest. هو بيحاول يأثر على قرارك ان هو يعزمك على ماتشات، ان هو يعزمك في مطعم وما الى ذلك. فانت مفروض ان انت تمنع حدوث الموضوع ده، وان انت ترفض هذه الدعوه. فالاجابه هتكون رقم ايه. سؤال رقم 43 Elite Running LTD has recently implemented a new evaluation process that based bonus primarily on the variance between budgeted and actual cost for cost center. لكن في فروقات ما بين البادجيتد والاكشوال بتاع اللي انت حاطه، يعني الميزانيه فيها غلط. طيب individual with budgeted to actual variance in excess of 20% will receive no bonus. طيب ريتشارد بينز oversee. طيب من غير ما اكمل السؤال عشان الوقت، انا دلوقتي اللي يهمني ايه في السؤال ده؟ بيقول لك ايه؟ he has a strong personal relationship with the controller. من غير ما تكمل السؤال، وده مهم جدا. يعني في الامتحان ان انت تقرا السؤال كله، لا، لازم تعرف الكلمات المفتاحيه اللي هتدلك على السؤال. انت من كتر حلك في الاسئله عينيك على طول هتروح على اللي يحل لك السؤال بتاعك. انا عينيا على طول راحت على ريليشن شيب. طيب ما دام في ريليشن شيب او بيرسونال ريليشن شيب، يبقى في هنا انتهاك لمعيار من معايير الاي ام اي، وهو النزاهه. لقيت في الاختيارات النزاهه، يبقى هو هنا بيتكلم على هذا الانتهاك. فبيقول لك he has a strong personal relationship with the controller. طيب يبقى هنا الانتجريتي بيقول لك if the controller accepts the tickets because acceptance would prejudice his ability to carry out his duties. انت مفروض ان انت مالكش دعوه باي حاجه عشان يكون عندك نزاهه ان انت ترفض اي نوع من انواع تعارض المصالح، لان كون ان في علاقه ما بينك وما بين الكنترولر فكده في تعارض في المصالح او conflict of interest. مهم جدا تركز على النقطه اللي هتحل لك السؤال، يعني نطبق الكلام ده على السؤال اللي بعده. طيب هنا من غير ما تقرا السؤال بيقول لك ايه بقى؟ هنا بيقول لك a significant portion of annual personal investment. تلاقي personal، لقيت هنا personal، هنا في علاقات شخصيه، هنا في تعارض في المصالح. طيب نقرا السؤال. هو هنا السؤال بيقول لك ان في
راجل مسؤول عن شراء اسهم الشركه اللي هو بيشتغل فيها او ان هو يستثمر للشركه بتاعته. هنا شراء اسهم او استثمر من الشركه اللي هو بيشتغل فيها، يعني هو مالك لشركه وشغال في شركه ثانيه. هو شغال في شركه ثانيه، اشترى اسهم من الشركه اللي هو مالكها عشان يزود استثمارات وحاجه شخصيه تمام. فهنا لما عمل هذا الانتهاك، او هنا من غير ما الناس تكون عارفه عمل هذا الموضوع، فهنا في تعارض في المصالح. هنا طبعا يخالف معيار من معايير الاي ام اي وهو الانتجريتي، النزاهه. السؤال رقم 45 بيقول لك a typical code of ethical conduct for financial manager or management accountant is an organization is an organization require all of the following except. يبقى انت يقول لك الاجابه هتبقى رقم بي. subjectivity is in presenting information, preparing reports and making analysis. بيقول لك يبقى subjectivity in presenting information wouldn't be a part of an ethical code of conduct. Objectivity is often a part of code of conduct such as the IMA. يبقى الإجابة هتكون رقم A. طيب السؤال اللي بعده ده مهم. بيقول لك إيه؟ which standard in the IMA statement of ethical professional practice state that financial management professional shouldn't engage in activities that might discredit the profession. سؤال من قلب الشرح. يقول لك لما تحاول ان انت تقلل من اي مهنه انت بتشتغلها او بتقلل من اي مهنه اخرى، يعني كنا ذكرنا حتى في الشرح مهنه المحامي، ذكرنا في الشرح مهنه محاسب الضرائب، كل المهن دي بيطلع عليها اشاعات من الغش والاختلاس وما الى ذلك. يبقى ده بيخالف معيار من معايير ايه؟ يخالف معيار من معايير الانتجريتي او النزاهه. السؤال اللي بعده سؤال رقم 47. هنا بيتكلم على فكره ان الموظف اكتشف ان لما جيهم يقدروا الارباح ما حسبوش الاكونت ريسيبل اللي هي الفلوس اللي المفروض لسه هتجيلهم. طبعا هنا في انتهاك، هنا في خطا كبير جدا. فقال المشرف ان على هذا الانتهاك، والمشرف رفض حتى الاقتراح او رفض المناقشه. فبيقول لك الحل بتاع الموضوع ده ان انت تروح لمدير المشرف بتاعه، يعني بتروح للمدير بتاع المشرف ده اللي هو النكست ليفل مانجيريال عشان تحل المشكله دي. يبقى هم هنا اخطاوا في موضوع مهم جدا في اعداد التقارير، وان هم ما حسبوش الاكونت ريسيبل، فبالتالي اللي هي الفلوس اللي المفروض لسه هتجيلهم. فهنا راح بلغ المشرف والمشرف رفض، فهيروح للنكست ليفل اوف مانجر. السؤال رقم 48 بيقول لك هنا ان كان في مناقصه ومدير المشتريات يعني تم الاكتشاف ان في علاقه شخصيه personal interest ما بين مدير المشتريات وما بين الفرد ده المورد ده. فهنا خالف انهي معيار؟ بيقول لك هنا خالف الانتجريتي، النزاهه، because her relationship with the bidder could have impaired his judgment. يعني مدير المشتريات ده اختار المورد ده عشان يشتري منه الكلام ده. طب انت اخترته ليه؟ مع ان في يعني السؤال هنا بيقول لك انت اخترته ليه من غير ما تبلغنا؟ يعني ماشي، ممكن يكون المورد ده هو احسن خيار، لكن لازم تبلغنا ان في هنا تعارض مصالح. تعارض المصالح هنا هو اهم كلمه مفتاحيه للانتجريتي. فما دام هنا في تعارض في المصالح، فهنا في انتجريتي او في مخالفه لهذا المعيار. السؤال رقم 49 بيقول لك according to the IMA statement of ethical professional practice, a member has a responsibility to recognize to help manage risk. Under which standard of ethical conduct would this responsibility be included? طبعا ان انت تحاول تقلل المخاطر او تدير المخاطر، طبعا ده وفقا للكفاءه بتاعتك او الخبره بتاعتك. ده من اهم معايير الاي ام اي وهو الكومبيتنس. يقول لك the competence standard require an IMA member، بيحتاج ان عضو الاي ام اي ان هو provide decision support information، ان هو يصدر قرارات صحيحه وتوصيات صحيحه
clear دقيقة وواضحة and timely في الوقت المناسب. يبقى كل ده معيار من معايير الكومبيتنس، وده بيقلل الريسك اللي مستخدمي الشركة بتاعتك سواء internal أو external. سؤال رقم 50 يقول لك a financial manager has discovered that her company is violating environmental regulations. If her immediate superior is involved, the appropriate action is to. بيقول لك طبعا لو انت لقيت مشكله غير اخلاقيه هتروح للسوبرفايزر بتاعك. طب لو السوبرفايزر بتاعك ده رفض ان هو يحلها او ان هو متورط في المشكله دي، فبتروح للنكست ليفل اوف مانجيريال. ده الرقم سي. السؤال اللي بعده بيقول لك if an IMA member discovers an ethical conduct in his or her organization and fails to act, she will be in a violation of which of IMA. طبعا السؤال ده عرضناه قلناه في الاول. هنا لما ما بلغش عن الفيوليشن او الانتهاك اللي حصل ده، هو هنا بيخالف كل معايير الاي ام اي. خالف معيار ان هو ما بيشوفش شغله بمهنيه، خالف معيار ان هو ما بلغش هذه المعلومات او هذه المخلفات بموضوعيه وعداله، خالف معيار ان اي معلومات خاصه بالشركه ممكن تسبب ضرر للمستخدمين الانترنال والاكسترنال هو ما بلغش عنها. فهنا خالف all of the answer of correct or all of the answer above. هنا خالف كل هذه المعايير. ده كان اخر سؤال معانا في السكشن ده. يا رب الفيديو يكون مفيد ليكم. اتعمدت ان انا يعني اسرع الريتم شويه بحيث الناس اللي بتمل او الناس ما تزهقش. بالتوفيق جميعا وشكرا جزيلا.